اعرفكم على اخ الاب الروحي لحركة الحربكة. لك تحكي صدق. اشمر نعمة الله هسه من وراك وتحاسب، اشمر نعمة الكعبة. Kata itu anunya. Nah. Now I was born in the gutter, facing life or death. I was a thug ever since my mama gave me breath. These motherfuckers wanna see. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم حبايب قلبي؟ ورجعنا لكم بحلقة جديدة من حيدرو تايم. طبعا كنت اتصفح كالعادة بالتليفون، وفجأة واتعرف على نماذج جديدة بحياتي تدخل. أصوات مخيفة وكائنات مفزعة ظهرت من أكبر منبع للظلام في العالم. اصابني الفضول اتجاه هاي النماذج والعينة، فقررت انه انا اغبش بتاريخ، وهنا لازم ادخل شخاطة بالموضوع لان هو احد شقاوات مدينة الصدر. الو. انت ما تخابر الا اكو مشكله تعجب. لا بالله، بس شوف، بدي انزل حلقة على اليوتيوب، والحلقة هاي عن الحربكة والشقاوات، فانت يعني ادرى بهذا المجال. لا صدقني يا رب، تمام. ايه، ف احكي لي شوية شيء مختصر عنهم حتى انزله، تاريخهم من بدوا. الله الله. ولك خايب، صوتك مسجل على اليوتيوب، فضها عاد. هم مسجل، هم بدايتهم ايه. شقاوه ما شقاوه، بالزيت من الفضل. ايه. بديت من شيخ عمر. ايه. وظلت تنتشر. يا سنة ظهرت؟ هاي سنة بدأت تقريبا من ال 66 67، بالستينات. بالستينات ظهرت. بالستينات بدأت الشقاوات، بس كانت الشقاوات شريفه، الشقاوه ياخذ من الغني ينطي للفقير، مو نفس هسه شقاوات. روبن هود يعني. بالضبط. ايه. اذا تبي تستفسر اكثر، اسال ابوك. ايه. كان واحد من العشرة الاوائل الشقاوه. تمام، هاي طبعا شقاوات قبل خلصت ونقدر نسميها انقرضت تماما، اختصرت على كم واحد حاليا موجودين بالسوق، اللي هو رزاق كوبرا وكم واحد وياه يروون هالقصص مالته وبس. اما حاليا فهي الحربكه يابا، والحربكه وما ادراك ما الحربكه. اذا ردت تنتمي لهاي المجموعه فعليك واجبات ومستجدات لازم تقوم بيهن، ومنها جيب لي ورقه وقلم وركز وياي. واحد، لازم يكون عندك سروال، امين تجيبه ما ادري. اثنين، دريس، ودريس مو مال طوبه اللي يلبسوه العماله، لا حبيبي، دريس مال كره السله. ثالثا، شعرك طول لي، هاي تنطيك صلاحيه انه تتقدم بهذا المثلث الهرم مالتهم يصعدك لي فوق. رابعا، عليك بدراجه، اذا طبعا هاي الدراجه لقيتها انت رئيس والقائد راح تكون على المنطقه كليته. سادسا، وهاي اهم نقطه باللي عددتهن كلهن، يعني ذنيك بجفه وهاي بجفه، ركز لي بيها زين حتى تكمل بيك مواصفات السرسري. لا تسبح، اذا سبحت يطردوك بالنعل. عليكم ابو لسان المتر وافعال ما عدل بال story، يشوفه قاطع السد، العراق كله مطلوب من داخل الفاو، شيك لاي اللبسه. وبعد دراسة معقدة على سلوكياتهم البيولوجية الفستولوجية نحاول نعرف ذولي وين دا يتكاثرون. ناصرية، العمارة، السماوة، النجف، البصرة، الكوت، الحلة، بغداد، الديوانية. أما انتشارهم بباقي المحافظات الأخرى تكون هاي تعتبر خلايا نائمة. أما داء الحربكة فهذا داء معدي ممكن يصيب الجميع، فلا صاحيهم سالم ولا طاق عليه البريمز قاعد عاقل وساكت. هاك تفضل خال. Adelante, adelante. Coño, para adelante. Ah. خاطر الله، هذا ايش دا يسوي؟ خرب اطلس، اقسم لك بالله المنطقه كلها تتعاطى نعل، كلها تتعاطى نعل. الصاحي مالتهم معيني بس يصور، شغلته بس يصور. تصدق بالله اذا اقول لك حتى عندهم دجاج حربكه؟ هاك شوف. عوفنا من الدجاج هسه، هذا الطفل احباب الله هيك تشوف بوجه البراء، لك شوف الحربكه واصله حتى للجهال. يا ابو حيدر، مو خاف احكي يقولون ده تتنمر، يعني هذا مال واحد تعرف شنو يستدرجه الزاويه هيك صاف له، تعال عمو تعال تعال كنستله، هو يوصل يمك وتشيحه براجده على راسه من ورا، يكون ينقلب ويقلبها بكي. خوباني نقطة ضعف دمعة الطفل، وخاصة إذا كان يتيم. وراح نطيك سر من أسرارهم، كل واحد عنده nickname خاص بيه، هذا اللقب مالته أو الكنية مالته، شنو السالفة وراء هاي الكنية وشنو الفايدة منها؟ خاف لا سامح الله، وطبعا هاي يريدها من الله، اذا صارت له طلابه برا المنطقه مالته يدورون على صجمه، صجمه وينه؟ ما نعرف صجمه بالمنطقه، ما اكو حسين، منو حسين تريدون؟ لا نريد صجمه، يعني اشبه بيضيع شاش هو. عمار اسود، قاسم بهيه، ابن حلومه، هاجي حماد، احمد الهندي، حسين اعور. وهسه مسوي لكم عرض حار خارق متفجر. خالي package ما تشتهي الانفس وتلذ الاعين، ناوي اكحل عيون الحربكه. حط لي اسم الحركة مالتك بالتعليقات وسوي like للقناة وراح يدخل اسمك من ضمن السحب. اما الجائزة اللي راح تكسبها شنو هي؟ اهدى اهدى بالغلط. مع المفاجاة الكبرى. وسعوا فول الشقة على صفحة، تعالوا خلينا نسولف بالخط العريض وخلي شوي نكون جديين. انت هاي الحركات مالتك اللي كأنك بيك صرع ومدري بيك شلل، حبيب هاي سوالفك ترى ما توكل خبز. اسلوبك هذا غير لي اياه، محتواك اقلبه شوي. المجتمع ما ناقصه عطلات، مو جاي انت تكمل عليه. ابدي بمشروع جديد على روحك، نمي روحك يا اخي، الريحة مالتك دا تنشاف، الله وكيلك محمد كفيل، يستر على السستر، ارحمنا وارحم روحك. وبس والله حبايب قلبي، انتظرونا الاسبوع الجاي بحلقة جديدة، لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلك كل شيء جديد.